أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. الله. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. ما شاء الله ما شاء الله. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. الله. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. ما شاء الله. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.